نقص التشجع. والسؤال الثاني، اشنو هو الاهداف اللي خلصوها في الكونغرس وكاين midterms elections، يعني Republicans they're gonna be kicked out of Congress، غادي يمشيو، غادي يجيو جمهوريين، واش مع جمهوريين ولا ديمقراطيين؟ جمهوريين وديمقراطيين بجوج. دابا كاين ما midterms. دخلوش في ديك القضية ديال النزاعات بيناتهم هما. حنا كتهمنا. انتم تهمكم انتم. كتهمنا بالنسبة للصحراء. الصحراء. حنا خصنا نصوتوا على اللي بغانا الصحراء تكون مغربيه، لان وارنر ما بغى الصحراء ما نصوتوش عليه. نصوتوا عليه ونوكلوه الكسكسو تا هو. بلاتي، هذاك انت امريكاني يمكن تقولها. مغربي. انا ماشي امريكاني ما نقدرش نقولها. حنا نقولها لينا، حنا نديروها، حنا كنديروها déjà شحال من عام وخدامين فيها. ماشي في البوق. كنقولوا عليهم حتى كنمشيو عندهم حتى les offices ديالهم كيعرفوا هادشي. اما احنا شفنا الجمهوريين والديمقراطيين.